Justement البشرى هذه دوك نقولها قدام الصديق تاعو الشيخ ناصر ومنام بشرى. انا البارح الشيخ هذا سبحان الله كان يساعد يتامى. إبا البارح في الليل سبحان الله شفتو مكسل داخل dans un salon وشغل قاعدين قدامو دراري صغار. هذا في المنام، هذا انا شفتو البارح مكسل. ما تقوليش ولادو الساعة 4 5 6 مش عارف هذا ال nombre باش. إبا هذا البارح في المنام تسمى بالك يشهدوا عليه هذوك اليتامى. وحنا الحمد لله انتم شهداء الله في الارض والملائكة شهداء الله في السماء. ان شاء الله بشرة خير ان شاء الله تعالى، ويكفيه فخر انه شوف الولاية كاع الجزائر كاع وبرا راهم شهدوا له بالخير. الانسان كي يشهدك بالخير راهي شهادة تاع الدين، ماشي حنا نقولوا ربي يرحمه وانتم عظم الله اجركم، وربي ان شاء الله نكملوا في الطريق تاعو وكل واحد من تاعو.